Monsieur Ali Benflis a animé une rencontre active au sein de sa direction de campagne. Cette rencontre, qui a duré plus de 4 heures, a permis d'engager un débat franc et constructif pour les différentes questions de l'heure. بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي وصديقاتي، ما نقولش الشباب أني صديقكم أنتم أصدقائي، دونك رانا شباب كل يوم. أنتم الأغلبية في المجتمع، من فهم هذا يفهم مشاكل الجزائر وصعوبات الجزائر والمخارج والمداخل لجزائر الغد. La jeunesse, ça conteste. La jeunesse, ça cherche un devenir. La jeunesse, ça rêve. Ça souhaite quelque chose. Ça propose quelque chose. Et c'est pour cela que je suis venu اليوم هنا باش نتكلم معكم في هذه المواضيع. وانا حاب المشروع للجزائر. المشروع هذا متوجه اساسا للاغلبيه، متوجه كذلك للاقليه، متوجه لكل الباكين في الجزائر وكل الغاضبين في الجزائر وكل المحقورين في الجزائر وكل الباحثين عن مستقبل في الجزائر وكل المحرومين في الجزائر وكل المغضوب عليهم في الجزائر. من تكون له القدرة الكافية والصبر الكافي والقدرة على الاستماع للآخرين باش يتعلم منكم انتوما، لأن الاستماع راح يجيب الحقيقة ومعرفة الحقيقة، ومعرفة الحقيقة تجيب الحلول الاقتصادية والاجتماعية والمدرسة وكذا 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 وكذا. Dans son allocution, M. Ali Benflis a souligné que la stabilité de l'Algérie est tributaire de l'implication de la jeunesse dans la gestion des affaires publiques. À cette occasion, M. Ali Benflis a réitéré le choix de la transition générationnelle qui constitue un des fondements du projet du renouveau national qu'il prône. Il a demandé à la jeunesse d'adopter le projet et de convaincre les Algériens de sa pertinence. كل وحدة وكل واحد منكم يحلم بحاجة. كيفاش يحلم بالجزائر؟ أنا بغيت نفهم. سيت اون كونفيكسيون كو جي ما فيها حتى نقاش. نمن بالشباب لازم يكون في المقدمة تاع الحلول، ما كانش فيها جدال. نمن باللي لو كان الشباب يبقى مهمش الجزائر ما تمشيش بخير وتتكسر. نمن باللي التغيير ما يقدر يكون إلا عن طريق الشباب. إذا أقحمتم وأقحمتن في الإتيان بالحلول في المراكز نتاع اتخاذ القرار، في المسؤولية في البلدية، في المسؤولية في الولاية، في المسؤولية في أماكن اتخاذ القرار، في الأماكن الاقتصادية، القرار الاقتصادي الاجتماعي، في الشركات، في الفلاحة، في الصناعة، في الزراعة، في التربية، في كل شيء، في الانتخابات. انتخابات. أنا مانيش رئيس تاع حزب، مصح لو كان اليوم جيت مسؤول تاع حزب كنت نهز عشرات ومئات وآلاف من الشابات والشبان. هاي القوائم الانتخابية تاع البلديات، هاي تاع المجالس الولائية، هاي تاع البرلمان، هاي تاع السنة، هاي تاع الدوائر، هاي تاع الولايات. وإذا نجحنا حاسبوني على هذه، حاسبوني على هذه. إذا كان نجحنا في هذه المحطة الانتخابية حاسبوني على هذه. علاش؟ علاش؟ مش فقط مزية مني كي سويج باش نصبح أنا موزع الخيرات على الناس، هذا ربي هو اللي يوزع. أنا اقتنعت، صديقاتي أصدقائي، اقتنعت باللي لهنا نتاع الجزائر، لو بونور لالجيري، الخير تاع الجزائر، السكينة في الجزائر، السلم والسلام في الجزائر، نوعية لا كاليتي دو لا في في الجزائر، أمن الجزائر وحماية الجزائر، الأمن بالمفهوم الواسع. كل هذه الأشياء لا تتم إلا بإقحام شباب الجزائر
في مشاكل الجزائر لإيجاد الحلول لهذه المشاكل اللي في الجزائر. هكذا نقنع بها، قنع بها هكذا. Il y a une transition générationnelle كاين تواصل تاع الأجيال. أنا مع الناس اللي عندهم هذه النظرية الثانية، بصح أنا قانع مقتنع باللي يفيد سلطة القرار لإعطاء الحكم والمسؤولية والتقدير تكون عنده الشجاعة الكافية باش يقول بارك الله فيكم، خدمتوا وطنكم، تستاهلوا التقدير والتجلة وكل الشيعات، كل القرادات، كل شيء تستاهلوه. بصح أبنائنا موش بالأبوية، أصدقائنا الفتيات والفتيان وسلطوا نتاعهم لازم هذوما هما اللي يحكموا المشعل وهما اللي يهزوا المسؤولية. أنا راني متفائل بالنسبة للانتخابات الآتية على الرغم من كل ما قيل وما يقال. علاش؟ المشروع نتاعنا ما فيه غير الخير للشبان وللشياب وللكهول، للنساء، للرجال، لقارين، لمش قارين، للريف، للمدينة، للجالية في الخارج. هذو كل فكرنا في أمورهم ومشاكلهم، طرحنا الإشكاليات وجبنا الاقتراحات نتاع الحلول. دونك ان بروجي كومبلي سالفاتور يخرج البلاد من الأزمة. أزمة سياسية جبنا الحلول السياسية، أزمة مؤسساتية جبنا الحلول المؤسسات، أزمة أمنية قلنا كيفاش تحل الأزمة الأمنية، أزمة اقتصادية بالدرجة الأولى هاي الأجوبة على الأزمة الاقتصادية، أزمة اجتماعية هاي كيفاش تكون الحلول الاجتماعية، مدرسة، صحة، إلى هاي كيفاش الحلول كلها، علاقات خارجية باش الجزائر تولي دولة معترف بها إقليميا ودوليا، ها هي الحلول كلها. Par ailleurs, il a abordé les questions de l'heure, appelant la jeunesse à se mobiliser pour défendre la voix du peuple. بأي حق تصادر إرادة الشعب الجزائري وأنتم جزء أعظم من الشعب الجزائري؟ كيفاش؟ أنت تمدي صوتك لزيد نهار الفوت، علاه يديه عامر؟ سي با ديسكروكري، سي با دو فول، c'est pas du vol qualifié. Concernant le traitement discriminatoire qu'il subit de la part de la télévision publique, M. Ali Benflis a déclaré « Viendra bientôt le temps de la réhabilitation de la notion du service public et celui de la consécration du véritable pluralisme médiatique. » بغينا جمهورية فيها برلمان قوي يراقب الحكومة. من حقنا نطلبوها ولا مش من حقنا؟ جاوبوني جماعيا. من حقنا صح، هكتبوها. ها واش بغينا. بغينا التلفزيون تاع الدولة يكونوا فيها أحرار كيما انتوما، ولا راهم فيها أحرار لكن الله غالب مغلوبين على أمرهم، فيهم القدرات وفيهم العالمات وفيهم القادرات وفيهم العلماء وفيهم الأكفاء، فيهم اللي يفهموا دي بروفيسيونيل لا كومونيكاسيون. لكن الآمر أظهروها هكذا، نعتوها هك، لا فوس إيماج، لا فوس رياليتي. علاش؟ Nous n'avons pas droit à un État qui dit la vérité à son peuple. Nous n'avons pas droit à une télévision où il y a la vie contraire. Nous n'avons pas le droit pour le journaliste de dire ce qu'il pense dans ses reportages, y compris contre les responsables, y compris contre les chefs d'État, même si c'était moi. Moi je revendique cette culture, je revendique ce droit à l'information et à la communication. هذه كل بغيتها. تحبوا هكا ولا ما تحبوش؟ هاو مشروعكم باش كي تهضروا عليه مش مشروع بنفليس، مشروعكم انتوما. كنت تسمعوا فيا دافعوا عليه كي مشروعكم. Vous êtes partie prenante à ce projet. دافعوا عليه. اللي شايف باللي التزوير بدا اليوم الصباح. واحد السيده تقول لي زوج ولادي صغار في ليكول بريمير جابوا لها اوراقي نتاع هذوك المطبوعات اللي انتم تعمروا فيهم المترشح نتاعكم. انا مديت لكم وجبتوا انتم بارك الله فيكم. انا ما بعتش لي زيكول، انا ما بعتش لي زونسينيا. نقول لهم قولوا للولاد بوركوا بروندر ان اوتاج نوس انفان
لور بارون، والديهم اخرين مساكن يحسبوا بلي لكم ما يعمروش الكواغط هذوك اللي مرشحين المترشحين، ما يحسبوا بلي ولادهم ربما ما يديوش الامتحان ولا ما يقبلوها. مش تعرف الناس مش كل قاريين. هنا المدرسه اللي نحلم بها une école républicaine, une école qui forme au savoir, à l'élévation du niveau, à la citoyenneté. Mais on va dévoyer l'école. نوليو نستعملوا التلامذة والمعلمين نهبطوا لهم رسالهم وندخلوهم في العمل السياسي. حرام عليكم، حرام عليكم إن كنتم تؤمنون بالحلال والحرام. عيب عليكم، عيب عليكم أن تجندوا المدرسة فيما لا يعنيها. جنبوها، أبعدوها عن صراعاتكم، اتركوها ترفع مستوى الناس. هاي المدرسة اللي ندافع عليها ونحبها. انفضوا الغبار على أنفسكم وننفض الغبار معاكم ونكسروا الفساد بالسلم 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 بالسلم. اللهم وفقنا لما فيه خير الجزائر. اللهم انصرنا على المحتالين والمزورين والغشاشين. اللهم قوي هذا الشباب لنصرة القضية العادلة تاع الديمقراطية في الجزائر. اللهم انصر بناتنا وانصر أبناءنا ليصلوا لتقلد المسؤوليات في الجزائر حتى تطمئن قلوبنا، وحتى أراكم أنتم في الأماكن الأمامية تقودوا الجزائر. وهذيك الساعة احنا نموتوا مهنين لأنها الجزائر بين أيدي أمينة حقيقة. هذه كلمتي، شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.